اللي كيصلي ويرزقهم كاع الليل وكذا يكون كارم واخا يصلي الليل والنهار ما عنده والو، كيعتق ما يحن ما يرحم، هذا واخا يصلي واخا ما عطاش يدير، لان ما عندوش السخاء، راه القلب ديالو قاصح. واللي الله بغى ليه الخير كيكون سخي، كيكون مطلوق. ويوم القيامة كاين شي ناس غادي يدخلهم للجنة هما غادي لجهنم، وكيعيط لجبريل يقول لي جيب هذا، كيجيبو يقول لي هذا لم نجد له حسد، هذا راه ما عرفت اش داير. كيقول لي كنت اراه في الدنيا يتجاوز عن عبادي، كيوسع على العباد ويدخلوا الجنة. اذا الانسان اللي كتكون عنده السخاء درجه كبيرة، وهذا معنى قوله تعالى يوم ينظر المرء يوم القيامة ما قدمت يداه. اذا ما قدم، شوف قدم اليد هنا على كل شيء، لان اللي سخي حتى اذا كان هذا الانسان بعيد من الدين وبعيد من الاسلام كيختم عليه الله بالاخر بالعبادة، كيكون كريم، يكون مثلا ما كيصلي ما كان يدير، وعار عنده السخاء، سيدي ربي ما كيقبض روحه حتى يختم عليه بالعمل الصالح.